تطورات جدا خطيرة عم بتصير في سوريا بهاليومين. عودة القوات الأمريكية إلى قاعدتها في شمال سوريا، مظاهرات ضد التنصيبات اللي تمت لتنظيمات قسد، الشعب رافضين هذا الشيء. شفتوا انتو الضربة اللي أتت من حزب الله إلى سوريا، طبعا هذا تطور جدا خطير. شفتوا انتو الشيء اللي عم بيصير بسوريا، الصواريخ اللي عم تمرق، الطيران، المسيرات، الأمر غير طبيعي جدا في الوقت الحالي. تواجد القوات السورية على كلا الحدودين العراقية واللبنانية وغيرها، الحشد اللي تابع لإيران عم يتمركز بالقرب الحدود السورية وغيرها، نفس الشيء في الطرف اللبناني. طبعا سوريا تعيش الآن في وضع غير مستقر كما يجب أن يكون، كان لازم تكون استقرار، أمان، سلام، وهذا هو اللي لازم يكون بإذن الله.